بهمني أكد للجميع أنه بقدر ما تمسكنا ومتمسكين بمعركة استعادة سيادة لبنان وبمعركتنا بوجه التطرف والسلاح غير الشرعي، بقدر ما نحن بنرفض تغطية الفساد، أي فساد، إن كان ب8 آذار أو ب14 آذار. الفاسد فاسد شو ما كان انتمائه السياسي، ونقطة على السطر.